وجه النهارده كمان يا ست ماما. ايه رايك بقى؟ هو مين يا بنتي؟ مش عارفه مين، ابن العمده. عشان اقول لك ان انا فاهمه قصد بابا كويس تقولي لي لا. ايه اللي جابهم النهارده وبابا مش موجود؟ انا مش فاهم حاجه. بابا يا سي خالد عاوز يجوزني ابن العمده. ابوكي ما قالش كده؟ انا اول مره اسمع الحكايه دي، لكن ايه اللي خلاك تفتكري كده؟ دي تالت مره يجي فيها الاسبوع ده يا خالد، وانا كمان سمعت من ناس يعرفوا ان يكلم بابا عليا. لازم هم، انا مش عايزه اقابل حد. نعمين، الاستاذ حسين عبد الحميد حالا نشوف. روح يا واد انده الاستاذ حسين عبد الحميد. يا استاذ حسين، يا استاذ حسين. ايه في ايه؟ تليفون عشانك. طب انا جاي حالا. خير ان شاء الله. خير شر كله محصل بعضه. مش هتجيب لنا البدله اليتيمه من عند المكواجي؟ اروح بس اللي بالي بالك. اللي بالي بالك؟ ايه؟ طيب معلش بقى. ازاي الصحة النهارده يا سي حسين؟ زي كل يوم. عارف، معاك الوصل وعايز الاجر. وصل؟ دول بقى موصلين. معلش. معلش؟ ايه الهم ده؟ الو. حسين، لازم اقابلك ضروري. لا، لازم نتقابل باي طريقه. انا بكلمك هم قاعدين مع ماما واخويا. انا عارفه بابا بيرتب ايه. بتقول ايه؟ حسين ما تقولش كده ابدا. انت متربي مع اخويا خالد من صغركم، وبابا وماما بيعزوك زي ابنهم بالظبط. وانا عارفه ظروفك كويس. انا ما اقدرش اتصور اني اتجوز واحد غيرك. يا نهار اسود، يا ترى مين؟ اهلا. حسين موجود يا جمعه؟ بيلبس هدومه جوه. اهلا خالد، تعالى اتفضل. الله، ايه مالك؟ انا اسف يا حسين ان اقول لك ان صداقتنا اللي اكتر من الاخوه ما كنتش متصور انها تخليك. مش عارف اقول لك ايه. انت فاهم قصدي كويس. انا مش فاهم حاجه ابدا. انا فهمت كل حاجه النهارده. انا كنت فاهم انك بتعتبر سميره اختي زي اختي لك بالظبط، لكن للاسف انا سمعتها النهارده وهي بتكلمك بالتليفون، وعرفت انكم بتحبوا بعض. سميرة أنا ما بعتبرهاش أختي وبس يا خالد. دي أغلى شيء عندي في الدنيا. لو كنت أنت بتعزها وتحترمها، تأكد إن أنا كمان بحترمها وعزها أكتر منك. أنت مش ملاحظ إن أنا بقالي مدة ما دخلتش بيتكم؟ وده معناها ايه ده؟ ده معناه حاجة واحدة بس. ايه هي؟ أنا عايزها تنساني، لأني مش هقدر أساعدها. أنا حتة موظف صغير وماهيتي يا دوبك مكفياني أنا. ده أنا حتى مجنون نشوشتي. وأنت يا سيدي اللي عارفين. وما دام عارف كده يا حسين، ايه اللي خلاك سمحت العاطفه زي دي انها تتوجد بينكم؟ سمحت؟ في حد في الدنيا يقدر يقول إنه بيسمح للحب يدخل قلبه؟ الحب يا خالد زي الموت، محدش يقدر يعرف هيجي منين. والنتيجه ايه يا حسين؟ شوف يا خالد، أنا حبي لسميرة أطهر حب في الدنيا. ده أنا حتى ما سمحتش لنفسي إني ألمس إيدها. وأنا لا يمكن أنسى إنكم كنتوا بتعاملوني زي واحد من العيلة تمام. ولازم تعرف إن شرفكم وسمعتكم تهمني زي ما بتهمكم تمام. انا ما عنديش شك في كده يا حسين. واظنها فهمتك عن حكايه ابن العمده. أنا صممت على حاجة. ايه هي؟ حدد لي ميعاد مع والدك، أنا هخطبها منه. لو قبل، لكن لو رفض مش هتشوف وشي بعد كده. مفيش داعي يا حسين، واذا ما كانش عندك مانع نروح نقابله دلوقتي. على مهلك يا ثانية. قدمي الاول لحسين وبعدين خالد، وخلي كوبايه لما يدخل بابا. حاضر يا ستي، ربنا يتمم بخير. ثانية، إيه اللي معاكي ده؟ مين اللي عملوا الشربات؟ امشي روح اعملي قهوة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يا سمير؟ بابا طلب من ثانية ترجع الشربات وتعمل قهوة. أنا مش عارفة ليه بابا بيعمل كده يا ماما. معلش يا حبيبتي، برضه بابا بيدور على مصلحتي. بيدور على مصلحتي؟ يجوزني ابن العمدة؟ ده حرام يا ماما، حرام.
يا بنتي يا حبيبتي مش كده يا ضنايا. الكلام ده كان زمان يا ماما، مفيش حد دلوقتي بيبيع بنته. الله، ايه الحكايه؟ مالها سميره يا ماما؟ ولا حاجة يا ابني، ده بس دلع بنات. ها عملوا ايه؟ انا سبتهم بيتكلموا مع بعض بحريتهم. انا مبسوط من صراحتك. انت مش غريب عن العيله يا حسين يا ابني. انت مختلط بينا من مده ونعرف اخلاقك كويس وبنعاملك كانك واحد منا. متشكر قوي يا عم. لكن لكن ايه؟ لكن الواقع شيء، عطفه شيء تاني يا ابني. واليوم اللي هتصطدم بيه العطفه الخياليه بالواقع هو بدايه الشقاء الاتنين زيكم، وانا مسؤول عن سعاده بنتي قبل منك. افرض انا وافقت على جوازها، هتعيشها على ايه؟ عندك بيت وعفش يليقوا بيها؟ لا، انا الحاجه اللي في بيتي بسيطه اذا لابد انها تجهز بيت اقدر على الاقل اقول ان ده بيت بنتي اذا حد من قرايبها حب يزورها طبعا. انا شخصيا ما اقدرش اجهزها جهاز كامل. وفي الحاله دي احب اسالك، اذا فرض وافقنا على الجواز هتدفع مهر كام؟ مر. هي سميره تستاهل مال الدنيا كله. خلينا في الواقع. هتحتاجوا 3 اوض على الاقل، اوضه سفره واوضه نوم وصالون صغير، مش كده؟ ايوه. شويه ملابس، طبعا دي عروسه ولا عايزه تتجوز مكسوره الخاطر؟ لا طبعا، وده معقول. وكم حته صيغه وادوات المطبخ، طقم السفره عشان الضيوف. يعني لما تحسب ده على ده في اضيق الحدود مش هيقل عن 500 600 جنيه. 500 600 جنيه؟ ما تخافش، انت مش هتدفعهم كلهم. امال انا فايدتي ايه؟ انت النص وانا النص. معاك 300 جنيه مهر. احوشه بماهيتك دي والديون اللي عليك. ده انت يا ابني اذا قدرت تحوش كل شهر جنيه تبقى شاطر قوي. يعني ال 300 جنيه هيبقوا جاهزين معاك بعد 300 شهر، يعني 25 سنه، مش كده؟ ايوه مظبوط يا فندم، حضرتك حسبتها بالظبط 25 سنه. انا متاسف قوي يا ابني. انا عاوزك انت اللي تقنعها انها تدور على مصلحتها. اعتبرها اختك ونبت بيتك على كل حال. متشكر يا فندم، اسف لو كنت ضيعت وقتك. بالعكس، ما تقولش كده. ما تقعد تشرب القهوه بتاعتك. لا معلش، فرصه تانية. السلام عليكم. طيب يا ابني، مع السلامه. شرف. ده حسين خالد. خرج وما استناش ليه؟ شفتي بقى يا ماما؟ شفت يا بنتي؟ طولي بالك بس، طولي بالك. حسين، يا حسين رايح فين؟ والله ما انا عارف، مطرح ما توديني رجليا هروح. ايه اللي حصل؟ ولا حاجه. امال زعلان كده ليه؟ بابا ضايقك في حاجه؟ لا ابدا، انا مش زعلان منه، بالعكس هو له حق في كل كلمه قالها. ما تفهمني، قالك ايه؟ بعدين. طب تعالى نقعد في القهوه. افهم من كده انه ما رفضش ايدك يا حسين. كل ما في الامر ان المساله متوقفه على المبلغ اللي هتساعد بيه في الجهاز. واجيب المبلغ ده منين؟ دول 300 جنيه، انا في عرض 300 مليم. انا افتكر ان... مالك يا خالد؟ الاتنين اللي قاعدين على الترابيزه دي ساعه ما قعدنا هم عاملين يبصوا علينا ويتوشوشوا. كفاياك بحلقة لحسن الواد خد باله. ما ياخد، واحنا هيهمنا ايه؟ لا خليك عاقل لا يطير من ايدينا. يطير؟ ده احنا زي ما نكون كسبنا ورقة يا نصيب. يطير ازاي؟ انا مستعد اقصقص لك جناحته من دلوقتي. على ايه؟ يمكن ما يكونش له جناحة تتقصقص. الصبر زين يا سليم. الحساب. هما فعلا بيتكلموا علينا، انا مش مستريح للجماعه دول. هيعملوا ايه يعني؟ ولا يهمك منه، اهم قايمين. هات لنا طاوله يا عبده. انا 100% هكسبك النهارده. ده لسه هيلعب طاولة.
وماله؟ وهنفضل واقفين كده نستناه للصبح؟ احنا ورانا ايه؟ ما تيجي تقعد معايا شويه؟ معلش، عاوز اشوف سميرة عاملة ايه دلوقتي. طيب. مش معقول. مش معقول ابدا. ايه هو اللي مش معقول؟ نفس الاتنين اللي كانوا في القهوه واقفين عند الناصيه هم. بس وادي البيت عرفناه. لازم مش ورانا لغاية هنا. انا هروح لهم. تعالى بس، هتقول لهم ايه؟ لازم اعرف هم عايزين مننا ايه. الواد خد باله. اجي يا سليم اجي. غريب، دول ركبوا العربيه اللي هناك دي. حاجة غريبة. العربية فخمة جدا. ايه اللي يخلي جماعة زي دول يركبوا عربية بالشكل ده؟ مش فاهم، دي حاجه تبرجل المخ. تحب ابات معاك الليلة دي؟ لا مش للدرجه دي. اذا كانوا حراميه اول ما هيشوفوا الشقه بتاعتي حسب عليهم ويمكن كمان يدوني سنه. مساء الخير. مساء الخير يا مساك مساك يا ابني. الله. امال فين سميرة يا مام؟ يا ابني كلت لقمه والتانيه وقالت ماليش نفس ودخلت اوضتها. ما تقعد تتعشى. حاضر يا بابا، بس لما اشوف سميرة يمكن تيجي تتعشى معايا. ما هو الطريقه اللي بتعمليها انت وابنك دي هتخلوا البنت تعتقد باننا عدوها. عدوها ايه انت كمان؟ امال يعني تموت من الجوع؟ انا عاوزك تفهميها ان انا بعمل لمصلحتها. مفيش اب في الدنيا بيضحي براحته وبكل ما يملك في الحياه عشان اسرته زي انا ما بعمل. انا غرضي من كده ايه؟ غرضي اسعادكم. اسعادكم بس. يا اخويا الاسطوانه دي سمعناها 100 مره. اسطوانه؟ كتر خيرك على كل حال. رايح فين؟ ما تيجي تكمل اكل. اكل؟ هو الكلام اللي بتقوليه ده يفتح النفس؟ والكلام ماله ومال الاكل؟ انت هتغضب زي العيال الصغيرين. انا اللي مزعلني قوي ان بابا عارف كويس ان حسين ما قدرش يجيب 300 جنيه. يعني كان بيعجزه ولا ايه؟ طولي بالك، كل حاجة في الدنيا ولها حل. وهو عامل ايه؟ افتكره انه زعلان قوي. طبعا كان زعلان، لكن دلوقتي هو خايف. خايف من ايه؟ حاجة في منتهى الغرابة حصلت لنا واحنا قاعدين في القهوة، لقينا اتنين عمالين يراقبونا. يراقبوكم ليه؟ معرفش، لكن الحاجة اللي بستغرب لها صحيح انهم فضلوا يراقبونا لغاية ما وصلت حسين لبيته دلوقتي. وحسين عمل ايه؟ تربس الباب كويس يا جمعه. حاضر حاضر، انا عارف كان مستخبي لنا فين كل ده. جمعه خلي نور السهره ما تدفوش. حاضر حاضر. هو انا عيني حكيها نوم يا سي حسين بعد اللي سمعته منك؟ قلت ايه؟ مش ممكن. ما هو بس ما بسش ولا حاجه. اهلا وسهلا يا اهلا وسهلا. أهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا. هو حسين رجع؟ افتكر حسين بيه لسه ما وصلش، زمانه جاي. اتفضل جمعه فوق. اتفضل يا فندم. اهلا وسهلا يا نوره يا قمر انت يا حلو. قلت ايه؟ اصل الكلام ده ما ينفعش يا سيدنا الافندي. انا ما اقدرش اقول كده صاحب العماره ابدا. خلاص ما تقولش حاجه، انا هتصرف. اتفضل هتصرف. 287 285 293 293 293 293 عارف بقى 200 200 200 200 200 200 اهلا اهلا. ايه ده؟ كنت فين؟ كنت بعد البيض. بيض؟ بيض. بيض ايه؟ انت فاكر بيض وبس؟ ده فراخ وحمام ووز وبط وديك رومي، جميع انواع الكاكات. انت بتقول ايه؟ ما انتش مصدقني؟ تعال شوف تعال شوف. ايه ده؟ امال ايه يا سي خالد؟ الخير لما بيجي مره واحده، زي الفيل لما يسعد تجي له ميتين في ليله.
اهلا وسهلا في الكل. عارف معاك وصلين. وصلين ايه يا سي حسين؟ ما تقولش كده، عيب. ده احنا كلنا خدامينك. ده انت لك وصل عندنا. انت ايه بتتريق؟ لا سمح الله، الايجار وصل وخدنا شهر قدام كمان، وخير كتير والاشياء معدن وحاجه فل قوي. انت كويس؟ بنفسك يا حسين بيه. مش حاسس بحاجه؟ حاجه زي ايه يا حسين بيه؟ اتفضل. ايه ده؟ بقيه ال10 جنيه قوم عدهم لي عشان ادفع النور. الله، وجمعه فوق البوليس قبض عليه. بوليس ايه بس يا حسين بيه يا ابن العز والاصول انت؟ زي ما يكون جعان وشبع، ده اللي انا اقدر بيه يا حبيبي. حبيبي. الله، انت هنا؟ كويس ان لقيتك، ده انا هتجنن. ده انا اتجننت خلاص. تعالى شوف يا سيدي. يا نهار مهبب. يا جمعه ده ايه يا اخي خالد، انا قلت له كل حاجه، وما دام انا قلت له كل حاجه هو هيحكي لك كل حاجه. انا فاضي. تعال. انت عارف مين اللي جاب لك الحاجات دي؟ مين؟ الراجل ابو دقن سودا وزميله. بتقول ايه؟ اهو انا بقى من ساعه ما جيت وانا عمال افكر في الموضوع ده. قالوا لك ايه يا جمعه؟ سيب اللي في ايدك وتعالى. اسيبها ازاي بس يا سي حسين؟ قالوا لي ان هم قرايب المرحوم والدك. المرحوم والدي؟ اه ده والدي مات وانا عندي 3 سنين. طيب وما خليتهمش يستنوني ليه؟ والله انا مسكت فيهم، قالوا لي ان احنا مستعجلين. ما قالولكش راجعين امتى؟ قالوا يومين 3. الله، جمعه الصوره بتاعتي اللي كانت هنا فين؟ فعلا راحت فين؟ انا لسه شايفها دلوقتي اهو. يكونوش خدوها يا حسين؟ طبعا هم، امال يعني مين غيرهم؟ انت سبتهم ورحت هنا ولا هنا؟ سجوده بعتنا اشتري له سجاير. يبقوا وزعوك علشان ياخدوه. هياخدوها ليه بس؟ انا من رايي ابلغ البوليس. تعالى هنا بس. هتبلغ البوليس وتقول لهم ايه؟ الناس لغايه دلوقتي ما عملوش حاجه يعاقب عليها القانون. صحيح. بالعكس جابوا لك هدايا وفلوس كمان. الله. ايه الريحه دي؟ ده ريحه ذكر البط جوز الهانم. غز نفسينا بقى يا سي حسين، ما دام ربنا فرجها. يبقى هتتغدى معايا بقى. لا اصل انا بقى ما قلتلهمش انا هتغدى بره احسن لي علاء ولا حاجه يا حسين. يا جدع مش معقول تسيبني في الربكه دي. محمد السيسي طقطق الحمش. يا وعدي. حياتك يا سي حسين منضفه في مكنه حلاقه. ما اجيب لكم الشوربه؟ يلا خش يا عم. مين ده؟ بالظاهر واحد ما عرفش ان في جرس في الباب. ما يكونوش هما؟ هما؟ طب وبعدين؟ استنى انت، انا اللي هفتح لهم. اهلا عمي، اتفضل. السلام عليكم. اهلا بابا. ما شاء الله، ده انت هنا وانا قلب الدنيا عليك. ليه في ايه يا بابا؟ لما انت ناوي تتاخر يا ابني مش كنت تقول؟ ده انا سالت عليك في المكتب وفي الاسم، وبعدين في الاخر قلت اجي هنا لازم هلاقيك. في الاسم ليه كده يا بابا؟ انت بعد الحكايه اللي قلتها لاختك امك هتتجنن. حكايه ايه؟ حكايه الجماعه المجرمين دول اللي مشوا وراك. دول يا عمي بقى طلعوا انهم قرايب المرحوم والدي، وجوا لي من البلد وجابوا لي هدايا وحاجات. اتفضل يا ابني. اتفضل. اتفضل. ايه ده؟ بط؟ ايوه بط يا فندم. متشكر بالهنا والشفا، انا اصلي سبقتكم. انا كفايه بقى ان اطمنت على خالد، لما اروح اطمن والدتك واختك بقى يا ابني. طيب بقى ثانيه واحده بس، جمعه يعمل لك قهوه. يا جمعه. ايوه حاضر. عارف عايز بقيه ال100 جنيه، اتفضل. يا اخي ده انا نسيتهم حتى. وده مبلغ يتنسي يا ابني. لا اصل في الحقيقه يا عمي انا يعني الفلوس ما تهمنيش، وده اصله يعني باقي ميراث كان المرحوم والدي سايبه. كده؟ استاذن انا بقى، ما تاخرش يا خالد، حاضر وانا يا هروح بابا. اطمن والدتك واختك. حاضر يا بابا. سلام عليكم. مع الف سلامه يا بابا. مع الف سلامه. الف سلامه. انا بتاع البط. حسين اتأخرت ليه؟ أنا كنت قلقانة عليك. ليه؟ طلبتي حاجه؟ أيوة طلبت كازوزة. كازوزة ايه؟ كنت تطلبي حاجه على القيمه. مفيش لزوم يا حسين. انت بتوفري لي؟ انا غني النهارده. هات لنا 2 فروت سالاد، وبعدين بعمل لي 1 قهوه مظبوط. حاضر يا فندم. حسين أنا متهيألي إني بقيت بعيدة عنك خالص. ليه يا حبيبتي؟ ما تقربي، تعالي جنبي. أنت فاهم قصدي. دلوقتي في حاجات كتير خالص مش عارفاها عنك. حاجات زي ايه؟ إيه حكاية الناس دول والفلوس اللي معاك؟ بابا قال لي كل حاجة، بس أنا مش قادرة أفهم الحقيقة بالظبط. أصدق الكلام اللي قاله أخويا ولا الكلام اللي قاله بابا؟ انت عايز الحق. انا نفسي مش فاهم حاجه ابدا، لكن لابد الحكايه هتنكشف. اصل مش معقول ناس يجيبوا لي فلوس وهدايا ويختفوا بالشكل ده. لكن هم مين وعايزين منك إيه؟ يا ريت نعرف.
انا متأكدة انك عارف كل حاجة. متأكدة ليه؟ اصل الكلام اللي بتقوله انت وخالد مش معقول ابدا. تلاقيك عرفت واحدة من ولاد الزوات. مالك بتبص على ايه؟ مفيش حاجة، خليكي قاعدة، أنا هرجع لك حالا. مالك في ايه؟ لا مفيش حاجة، يلا بينا نقوم من هنا على طول، هفهمك كل حاجة بعدين. وما تفهمنيش هنا ليه؟ أصل هنا متهيألي إن ورا كل شجرة في واحد بيبص عليا. يلا بينا نقعد في حتة تانية. ادي اللي حصل بالظبط، قلتهولك من غير ما اخبي عليكي حاجه. دي حاجة تحير، لكن خدوا صورتك ليه؟ أنا مش فاهمة حاجة. تكونش صحيح ورثت وأنت مش عارف؟ ورثت مين؟ ده كلام قلته لابوكي. يمكن ليك عم مسافر وعمل ثروة. طب وخدوا صورتي ليه؟ علشان يوروها العم اللي مات؟ باينهم مروحين، يمكن يدوخونا وراهم. معلش الصبر زين، ما تمدش رقبتك كده. الواد مش هين، ولو شافنا هتبقى خطتنا كلها ضاعت. اهلا وسهلا سي حسين. اهلا اهلا اهلا. سلامات. هنعمل ايه بقى؟ كنا في بيتك ومش عايز ترحب بينا. اقعد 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 استريح. اهلا وسهلا. طيبون. سلامات. عدم المؤاخذة، الباب اللي يجيلك منه الريح سده واستريح. طيبون. ايه مالك عم تتلفت ليه؟ لا انا ما بتلفتش ولا حاجه، انا إيه؟ بس يعني الجمعه راح فين؟ لا احنا بعتناه يشتري لنا سجاير. سجاير. طبعا انت عايز تعرف احنا جينا لك هنا ليه وايه اللي خلانا عملنا الحاجات دي كلها. ايوه طبعا انا بعرف، اصل انتوا يعني كنا عايشين في جو غريب قوي. لا غريب ولا حاجه، ما غريب الا الشيطان. عفر عفر. ولع. ما تخافش، لا احنا هنكون وش السعد عليك. ايوه بس يعني ايه لزوم لا ده حاجه كده، مش بيقولوا في المثل العصا لمن عصى؟ اهو كده، لكن باين علينا مش هنستعمله ان شاء الله. انت باين عليك ابن حلال وزين وعاقل. دول بقى 1500 جنيه عشانك يا سي حسين. عشان انا 1500 جنيه؟ ليه؟ شيلهم بس، شيلهم تويهم. اشيلهم بس ازاي وانا استحقهم منين؟ دول تقدر تسميهم نص للتعاب، مقدم للتعاب، حاجه كده. ويقبل السالك عندينا 1500 زيهم. اتعب عن ايه؟ انا لا انا محامي ولا اي حاجه، ده انا حته موظف صغير لا هنا ولا هناك. احنا عارفين كل حاجة عنك، دول اتعاب عن مأمورية هتعملها لنا، مأمورية بسيطة كلها إنسانية وشهامة ومروة. مأمورية ب 3000 جنيه اعملها انا؟ ليه؟ واشمعنى انا اللي اعملها يعني؟ عشان ما فيش حد في الدنيا كلها يقدر عليها الا انت. ليه بقى؟ شوف يا سيدي، انا هقول لك الحكايه في كلمتين صغيرين. بقى اكبر راجل عندنا في البلد اسمه الشيخ عبد الفتاح، كلنا بنحترمه وبنقدره قوي. عنده فلوس ايه ما يعلم عددها الا ربنا. كويس؟ كويس. الراجل اتجوز من البندر وخلف ولد صغير. زي ما تقول ما طولش عليه في الكلام، ما اتفقش هو ومراته، خدت بالك؟ فسابته وغضبت وراحت عند ابوه. كويس؟ لا مش كويس. في يوم وهي بتعدي بالمركب في النيل، شاء ربنا ان المركب تغرق باللي فيها كلهم.
الولية ماتت والولد الصغير محدش عارف هو راح على فين. نسعى يقولوا ان في واحد لقاه ونجاه في اخر لحظة وخده عنده. محدش يعرف حاجة. الراجل الشيخ عبد الفتاح زي ما تقول اتقهر قهرة شديدة قوي على ابنه ده. لف الدنيا كلها عشان خاطر يعتر فيه ولا يشوفه، ما عرفش عنه حاجة. ايه فهمت يا سي حسين؟ ايه برضه لسه مش فاهم ايه دخل انا في الموضوع ده كله. يا الصبر زين. ما انا جاي لك في الحديث اهو. الراجل يا سيدي عاش من ساعة الحادثة المهببة دي لحد النهاردة، اهو فات عليها اكتر من 23 سنة، وهو بيتمنى اليوم اللي يبان فيه ولده. ايوه لكن انا مش ابن الشيخ عبد الفتاح ولا اعرفه خالص. ما احنا عارفين كل حاجة وفاهمينها. مش بيقولوا في الامثال بيخلق من الشبه 40. يا سلام، الأكاده إن شكلك الخالق الناطق الشيخ عبد الفتاح وهو في شبابه. تمام هو. ايوه حتى مناخيره يا جدع وكورته اتلفت كده وقفاه. احنا ما كدبناش خبر، احنا باعتين للراجل الصورة بتاعتك اللي كانت هنا. الراجل كان هيتدنن لما شافها وكان هيتنطط من الفرحة وقال ابعته لنا على طول. يا سلام يا سي حسين، لو شفت الفرحة اللي فرحها، فرح فرحة الدنيا كلها. يعني اللي انتوا عايزينه ان اكدب على الراجل واقول ان ابنه اهو كده. اهو انا بقى ما اقدرش اعمل دي. ياه هتخسر ايه؟ ما تبقاش عبيط. ما اقدرش اخالف ضميري. هتكره انك تسعد راجل كبير زي ده قبل ما يموت. الراجل عيان بالقلب وعنده ضغط دم ونعاش النهارده مش هيعيش بكره، يعني كلها يومين ولا 3 اللي هتقعدهم معاه. تفهموا انك انت موظف ولازم تسافر تاني. يومين 2 ب3000 جنيه، 1500 معاك اهم. ايه بس ده اللي مطلوب مني. بس كده تعمل صواب لله وتسعد راجل يا ولداه عاش طول عمره حزين. يعني اروح له واقعد معاه يوم ولا 2 وبعدين ارجع هنا ومحدش له حاجه عندي ابدا. ابدا واصل. ما شاء الله. ودي شغلانه تستاهل 3000 جنيه. انتوا ليه عايزين تدفعوا المبلغ ده؟ هم جايز الراجل واهب 5000 جنيه للي يجيب ابنه، هنطلع احنا ب2000 جنيه. دي جايز يا سيدي ان الراجل غالي قوي عندينا وفرحته في اخر ايامه تساوي جبال الدنيا كلها. كمان انت مش عايز فلوس، بلاش فلوس، اعملها صواب لوجه الله. لا وعلى ايه؟ انت جيت وقتك. طب سيبهم، بس في شرط واحد قبل ما تاخد الفلوس. ايه هو؟ انك تحلف يمين الله على المصحف انك ما تجيب سيره لحد واصل عن الحكايه دي. كلمه تتنطور كده ولا تتنطور كده نقلب فرحه الراجل الغم وتضيع روحك في طيس. ها سليم؟ جاهز. حط يدك على المصحف واحلف. احلف ما تجيب سيره لحد واصل. قول. والله العظيم ما اجيب سيره لحد عن الحكايه دي ابدا. يبقى حلال عليك الفلوس. ما تعدهم. لا وعلى ايه؟ ايه ده؟ لا ده الواد جمعه. جماعه؟ اه ايه انتوا مش قلتوا انكم بعتوه يجيب سجاير؟ اصل سليم نومه. نوموا؟ نوموا ازاي؟ ما عرفش العفريت حط له ايه في الشاي. ولا يهمك، كلها ساعة ويفوق. لا مؤاخذة كان لازم نعمل كده عشان خاطر ما يسمعش حاجة. ها سلام عليكم. وعليكم السلام. قول لي الشيخ ده هنروح له امتى؟ يا فكرتني يا شيخ، والله انت ابن حلال. شوف بقى يا سيدي، عايزين دلوقتي نكتب له كلمتين حلوين كده اهو، تقول له فيهم انك انت فرحت واصل فرح كبير قوي عشان لقيت ابوك، وكلمتين بقى من بتوع المدارس اللي انت عارفهم دول. طلع ورقه وقلم يا سليم. جاهز. يلا يلا يا شيخ. يعني اكتب له اقول له ايه؟ يا راجل اقعد بس اقعد اكتب قول له والدي العزيز والكلام بتاع المدارس ده. طيب وابن الشيخ ده كان اسمه ايه؟ يا راجل اكتب اسمك انت الحقيقي، اكتب حسين عبد الحميد. احنا ايش عرفنا؟ ما يمكن اللي لقاه وهو صغير سماه حسين عبد الحميد. اللي هو انا يعني. ايوه اكتب ده انت هينومك صاب كبير قوي عند ربنا. اكتب.
تعالى يا جدع انت اهو. خد. ايه ده؟ خد. ده عشانك. على ايه بس؟ ما انت خيرك سابق. سابق امتى؟ يلا طلع الحاجات دي فوق. اهلا وسهلا، اهلا بعريس بنت. اهلا وسهلا. ايه الحاجات دي كلها؟ لا دي حاجات بسيطة قوي. وتعب نفسك ليه يا حبيبي؟ ولا تعب ولا حاجة يا فندم. امال خالد فين؟ وصل هو وسميرة مشوار. وزمانهم جايين. اتفضل يا ابني. متشكر قوي. حضرتك كنت قلت لي المرة اللي فاتت عايز كام مهر؟ افتكر 300 جنيه. و300 جنيه دول يعملوا حاجة. هجيبوا أوضة النوم ولا الصالون ولا المطبخ ولا الملابس؟ اي والله يا ابني، خلفة البنات كلها غرامة. لا غرامة ولا حاجة. أنا أصلي جالي قرشين صغيرين من البلد، قلت أديهم لك قبل ما أفرتكم أنا. اتفضل. ايه دول؟ أظن يجوا 1000 جنيه ولا حاجة زي كده. 1000 جنيه؟ 1000 جنيه؟ وريني يا شاكر. إيه عايزين أكتر؟ لا اكتر من كده. ايه يا ابني؟ ده المبلغ ده كتير قوي يا استاذ حسين. مش كتير على سميرة يا عمي، هي تستاهل مال الدنيا كله. الله يحفظك ويخليك يعني. أنا بقى أحب يعني إن كتب كتاب يكون بعد أسبوع. اسبوع؟ بقى يا عمي حضرتك اديتني مهلة 25 سنة. أنا بديلك مهلة 7 أيام. مش كويس؟ واحنا ايه اللي هيعطلنا؟ أنا هسافر البلد بكرة ولا بعد. أجيب مبلغ تاني. أصل أنا بقى عايز أعمل فرح عليه القيمة. الله، انت هنا يا حسين؟ سلمي على عريسك يا سميرة. ازيك يا سمير؟ ازيك يا حسين؟ انا ما اعرفش انك جاي النهارده. اصل الحكايه جت مفاجاه كده يعني. انا ما كنتش اعرف انك غاليه قوي يا سميره كده عند الاستاذ حسين. ده مقبض مهرك 1000 جنيه. 1000 جنيه؟ ايه الحكايه يا حسين؟ دول قرشين بساط قولي من البلد يعني. بلد؟ بلد. انهي بلد؟ انهي بلد ازاي يا اخي؟ البلد اللي جه منها البط والزوديك الرومي. تمام. ازاي اللي في البلد؟ كويسين قوي الحمد لله. وعمك مش كويس؟ بوم. صحته كويسه؟ قوي. انا مش فاهمه حاجه ابدا. مش فاهمه ايه يا بنتي؟ انا ما اعرفش لحسين لا خال ولا عم ولا حد ابدا. اديكي عرفتي. وبكره يا اختي هتروحي البلد وتزوريهم ويتعرفوا بيك. بقى اسمع، انا عاوز اعرف انت جبت ال1000 جنيه دول ازاي؟ هم 1000 جنيه وبس. اتفضل. عايز فلوس سلف؟ حاجه زي الورد. انا مش عاوز فلوس ولا حاجه. انا عاوز اعرف انت جبت الفلوس دول ازاي؟ اهي دي لا ما اقدرش اقول لك. ليه؟ بعدين هتعرف كل حاجه. يا شاكر افندي، احنا في مانع اقدم الشبكه لسميره؟ ايه رايك يا سمير؟ اللي تشوفه يا بابا. يا ألف نهار أبيض، يا ألف نهار مبروك. مش كنا نأجل الحكايه شويه لغايه ما نعزم قرايبك وقرايبنا ونعمل حفله كبيره شويه؟ الحكايه دي بقى في الفرح يا عم ان شاء الله بعد ما ارجع من السفر. الله، انت هتسافر؟ طبعا يا اخي رايح البلد وراجع. بس مش هجيب كتير يعني، وطبعا لازم اشوفك، قصدي لازم اشوفكم قبل ما اسافر. اهلا وسهلا يا ابني، البيت بيتك في اي وقت. متشكر قوي يا عم. تسمحوا لي بقى يعني ايوه اسمحي. مبروك يا سمير. متشكره. ايه مالك؟ حسين، في حاجه غامضه انا مش فاهماها. معلش، اصل حالف على المصحف. حلف لمين؟ ما اقدرش اقول لك دلوقتي. ايه لزوم السرعه دي؟ لازم نوصل بدري، قدامنا حاجات كتير لسه.
ولا جبلني وسلم علي ولدي يا ولدي سلم علي. مسكيني يا خي مسكيني يا خي ولدي يا ولدي مسكيني يا خي ولدي يا ولدي مسكيني يا خي. انا المسكين ليه؟ لازم ما بتقولش عليك. هي الغنوه كده الغنوه كده. مالك متاخد ليه؟ شايف الهيصه اللي معموله لك؟ هيصه وزينه والبلد كلها فرحانه بيك. اضحك اضحك وابتسم. اسمع يا ابني، نعمين يا حاج. ابوك معاه حق، والمثل بيقول رضا الاب من رضا الرب. وهتروح اسكندريه تعمل ايه؟ الاجازه بتاعتك ساعد فيها ابوك. هتقول لي تعبت في الامتحانات؟ طب وماله يا ابني؟ ما انت بتتعب لنفسك. اسمع يا ابني، انا لما كنت شباب زيك كنت بشتغل 24 ساعه في ال 24 ساعه، وشوف صحتي كانت ازاي. ونصيحتي لك يا ابني اسمع كلام ابوك. ابنك بسلامته وصل. الحاج يا فتاح ابنك بسلامته وصل. ابني ولدي. ابني اجري عليه وخده بالحضن. اجري. ابني حبيبي. كنت فين يا ولدي؟ كنت فين من زمان؟ سبحان الله، الخالق الناطق انت وانا في سلام. عفارم يا جود، عفارم يا سليم. اتفضل يا ولد اتفضل. اقعد يا ولدي. لابوك فين يا ولدي؟ في القهوه يا فندم. افندم، ده انا ابوك يا ولدي. ما هو واجب عليه احترامك برضه يا شيخ عبد الفتاح، ومهما كان برضه لسه هايب المجابله. كده يا مبارك، خليهم يبلوا الشربات ويسوا اهل البلد. وانت يا جود اجمعوا وجدين ثلاثه، خلوا اهل البلد تاكل وتخوا لنا كام عيار على سنفرح. يلا يا رجاله. ده اقل ما فيها يا حاج، ده فرحتك عندنا بالدنيا. النهارده في البلد عيد والله. شايفه كلها. يلا بينا. مبروك يا شيخ عبد الفتاح. يا الف نهار ابيض. ابوك يا ابني زينة رجالة البلد. ربنا يبارك في ولدك يا حاج. نسيبكم بقى عشان تاخدوا حريتكم. اي والله عندي كلام كتير عاوز اقوله له. سلام عليكم. عليكم السلام. اتفضل يا ولدي. تعال تعال ادخل يا ابني. استريح. الله، مالك؟ ما تخافش يا ابني، دول بيحتفلوا بيك سلو بلدنا.
طالع خواف لمين؟ ابوك قلبه جامد، وامك الله يرحمها كان يفوت التعبان تحت رجليها ولا تهتم بيه. الله يرحمها باجي. الاحتراس واجب يا ابني. اقعد يا ابني. شكرا. اقعد. دلوقتي بقى انا هفهمك على الجو الغريب اللي انا عايش فيه. ابوي الله يرحمه ما خلفش غيري وغير عبد السميع اخوي، ولما مات اخد كل واحد منا نصيبه. لكن عبد السميع اتلم عليه ولاد الحرام ولسه معاه لحد دلوقتي. باع ارضه وضيع ثروته وابتدى يلتفت لثروتي انا، طمعان اني اموت قبله علشان يورثني، لان انا راجل صاحب عين ومريض بالقلب. سلامتك يا بابا، والف بعد شر عليك وربنا يديلك طولة العمر. وزادت عداوته ليا يا ابني لما خلفتك. كان عاوز يقتلك النهارده قبل بكره، وكنت خايف عليك منه لانه راجل بطال شرير. لكن ربنا سبحانه وتعالى رتب الامور بنفسه. اليوم اللي غضبت فيه امك وخدتك وانت رضيع وسابت البيت ومشيت وجاني الخبر انها غرقت كان اسود يوم في حياتي. لكن حكمة ربنا يا ابني نادر لما يعرفها مخلوق. غيابك الطويل نجاك من عبد السميع وشلته، ونجانا انا كمان لانه كان يقدر يدبر قتلي. لكن وجودك على ظهر الدنيا هيمنعه من انه ياخد ثروتي، فهو منتظر اليوم اللي تظهر فيه. الله، لكن عبد السميع ماله مالي؟ يا ولدي علشان يخلص منك وبعد كده يخلص مني وتبقى الثروة ثروته. لكن ما تخافش، اطمن، عبد السميع مش هيقدر يمس شعره من جسمك قبل ما يعرف مكان الثروة فين. ومكان الثروة محدش يعرفه ابدا الا ربني واني وبنت غلبانة اسمها لبيبي. يا جماعة اللي هنا مين؟ يو لبيبة، ده انا فاكرك في فرح ولد الشيخ مجاهد. وانا عندي اغلى من الشيخ عبد الفتاح، قلت اجي اشوف ابنه عشان رجع له بالسلامه وابارك له. هو فين الشيخ؟ والله ما انا عارف، انا سبت الدار ورجعت ما لقيتهاش. ما يمكن جوه. ما اظنش، ده دلوقتي هو ولده دايرين في البلد وهيطيروا من الفرح. صحيح يا مبارك، مسير الحي يتلاقى. ايوه. مين؟ ابا الشيخ. لبيبة، اهلا وسهلا. خير يا بنتي؟ ابدا، جاي اشوف بسلامته ابنك وابارك له. واجب برضه يا بنتي، تعالي عشان تسلم عليه. خشي يا بنتي، اتفضلي. ادي حسين يا بنتي، لبيبة جاية تسلم عليك يا ولدي. ايوه، مش انت اللي ايوه انا كنت برقص وانت جاي في العربيه مع جوده وسليم. لبيبة غالية عندي قوي يا حسين، غلاوتها من غلاوة المرحوم امها. تعيش يا بشير. وانا في سنك كده، وامها الله يرحمها كانت في سنها كنت بدي اتجوزها، لكن والدي مرضيش لانها بترقص. الرقاصه مالها يا بشير؟ وانا قلت حاجة يا بنتي، ياما رقصات عندهم شرف احسن من رجالة كتير بيبيعوا ذمتهم علشان الفلوس. مش كده يا حسين؟ كده يابا كده. طيب تعالى معايا. على فين؟ هوريك انا مخبي ثروتي فين، وتعالي معانا انت كمان يا لبيبي. ايوه بس انا عايزه اقول لك. ما تقوليش، انا عارف بعمل ايه. تعالي من سكان. ايه مالك؟ وشك اصفر كده ليه؟ خايفة من ايه؟ انا مش خايفه يا بشير، بس الهوا مكتوم هنا شويه. ربنا يديني طولة العمر لحد ما اخرجكم من هنا.
بإني إذا مت وعرفوا إنكم هنا الله يعوض عليكم. لا وعلى ايه، ربنا يديلك طول العمر. تعالوا. من يوم ما جاتني صورتك وانا عامل حساب المقابلة دي. شوف منور لك الفوانيس. أبو الشيخ الحق. مالك؟ لا ما تخافيش. انصرف انصرف انصرف. لا وليد، ما تندهش يا ابني. التعبان ما يأذيش الا اللي يأذيه، انما في ناس كتير بيأذوا حتى اللي بيحسن اليهم. سمع الست يابا؟ ايه ده؟ ده الزير يا بنتي. احيانا بهرب من الناس واجي استريح هنا. البعد عن الناس غنيمه. تعال يا حسين يا عبد الحميد. امسك. تعال جرب يا حسين يا عبد الحميد. شوف الذهب اللي انت جاي علشانه. شايف؟ شفت يا حسين؟ ايوه شفت. تعال قرب قرب. خليك جنبه واشبع منه. اشبع منه قوي. خدعتني وادعيت انك ابني وانا عارف حقيقتك كويس. هسيبك هنا تموت جنب الذهب اللي انت جاي علشانه. انا ما اعرفش ان عندك ده. فاهم ان انا هصدق اي حاجه تقولها. انت متفق مع عبد السميع اخويا ورجالته، استغلوا الشبه اللي فيك مني وبعتوك عشان تعرف مكان الذهب واديك عرفته. بس يا خساره مش هتلحق تقول لهم عليه لان هسيبك هنا تموت جنبه. خليك مطرحك والا موتك في الحال. يلا يا لبيبه. اوعى من على صدره وخليها في النفس. شيخ عبد الفتاح، شيخ عبد الفتاح. اسمع، الجيب ده زين الدواء بياخد منها حبايب لما بتجيله الحالات. ابويا عبد الفتاح. ايوه لقيتها. هاتي لي شويه ميه من الزيت. ابويا عبد الفتاح. الحمد لله الخطر راح. ما دام عندك القلب ما تبقاش تزعل نفسك. حسين مظلوم في كل اللي قلته يا بشير. حاجة غريبة. لا إله إلا الله. أنت اللي كانت روحي في إيدك من شوية
انت اللي تنجيني. يا عم الشيخ عبد الفتاح، لو انت مستعد تصدقني انا هقول لك على كل حاجه. يا ابني بعد الشهامة اللي عملتها انا اتأكدت انك من اصل طيب. انا هصدقك. قول لي يا ابني، انت جيت هنا ليه؟ بس لو سمحت اخد بق ميه لحسن ريقي نشف. لو سمحت يا ابني انا اسقيك الميه بايدي. ده اتخضى عليك قوي يابا الشيخ، ده انا احتار يسقيك في ميه ويدعك في ايديك عشان تفوق. والله ده انا الواحد ما يعمل كده يابا. اقعد يا ابني اقعد، احكي لي ايه الحكايه؟ شوف بقى يابا الشيخ، ده الشيخ عبد الفتاح هينصر قوي لما يعرف انك جيت تبارك له يا شيخ عبد السميع. قلت له ان انا هنا. والله ما خبرش راح على فين، لا هو ولا ولده. ابقى قول للشيخ اني جيت عشان ابارك له، احنا برضين اخوات. طبعا. وابقى سلم لي عليه وعلى ولده. يوصل. ايوه. الشيخ ما طلعش من الدار واصل، عشان اما اقول لكم ان الدار فيها سرداب تبقوا تصدقوني. مبارك عنده حق. انا لفيت الدار انا وسليم ركن ركن، ما لقيت فيها حد واصل. حتى اوضه النوم طليت عليها من الشباك ما لقيت حد جوه الاوضه خالص. ولبيبه خرجت من الدار ولا قاعده معاهم؟ لبيبه ما خرجتش واصل. يبقى الشيخ شربها وافتكر انه ابنه بصحيح، وخد وراه مكان الثروه وخد معاه لبيبه. مليح، زيادة الخير خيرين، يبقى تحت يدنا اتنين يعرفوا مكان الثروة. ايوه. طب يا مبارك خليك انت هنيه وعايزك تفتح عينيك مليح، ها؟ قبل ما نوصل الشيخ عبد السميع ونرجع لك تاني. السلام عليكم. سلامة. السلام عليكم. مع السلامة. مع السلامة. ادي اللي حصل باختصار. ظروفي هي اللي خلتني اعمل كده، وانا كنت فاكر اني بأدي خدمه لأب محروم من ابنه. واحب اطمنك، ابني لقيته. لقيته؟ ايوه، ومن خوفي عليه من عبد السميع اخوي خبيته عند لبيبه في البيت. لكن ده ما يمنعش يا حسين يا ابني اني اكافئك على شهامتك ومروءتك. المهم يا عم الشيخ ان ضميري يبقى مستريح. انا فلوسي كلها حولتها لسبايك من ذهب وشلتها مع التماثيل زي ما شفت، وانا ههديك بجزء منها. ده انت تستاهل كل خير يا سي حسين. انا مش عارف اقول ايه. تعالى يا ابني، تعالى اوريك الطريق اللي هتخرج منه. ايه؟ تعال. شايف الجواد اللي بيرعى هناك؟ ده جوادي. ودلوقتي انا هجيب لك جلابيه تلبسها علشان محدش يعرفك. تركب الجواد وترمح بيه للسكه الحديد، هناك تاخد القطر وتسافر على مصر. طب الحصان؟ ولا يهمك، حمله، هو هيعرف يرجع بيته لوحده. دي حاجة تلخبط المخ، حاجة تجنن. راحوا فين؟ وما دام ما خرجوش من هنا يبقى لازم باب السرداب هنا في الأرض دي. ما احناش منقولين من هنا لما يرجعوا تاني ونعرف باب السرداب اللي هيخرجوا منه. مالك يا بشيخ؟ المجرمين مجتمعين في الأوضة فوق، وأنا خايف أطلع لهم ليعرفوا مكان النزول. طب والعمل؟ اسمع يا ابني، الواحد ما يضمنش الموت من الحي. أنا هكتب لك ورقة بنصيبك اللي هتاخده، وهطلع لهم من الفتحة اللي على الجبل. طب وانا يا بشيخ هتسيبوني هنا؟ ما تخافيش يا بنتي، أنا هسيبك مع راجل شهم هيعاملك زي أخته.
مش كده يا حسين؟ انا بديها بروحي يا عم الشيخ. طيب تعالى يا ابني معايا لما اكتب لك الورقه. اللي يحكمني على القضاضي كنت هطوبه طوبه، لكن ما اعرف باب السرداب ده فين. ما هي مش هترسل على كده. اهلا وسهلا. انا كمان بقول الاوضه منوره. ايه مالكم؟ عما تبحلقوا فيا كده ليه؟ لا ولا حاجه يا شيخ عبد الفتاح. اصل احنا يعني اتوغوشنا عليك قوي، اكمنك قمت وهملت الزوار وما حدش عارف رحت فين. الا بسلامته ولدك حسين فين؟ والله اخدته الففه على اهل البلد وعرفوا باعيانه. كده زين. طب بركه اللي طمنا عليك يا شيخ عبد الفتاح. سلام عليكم. مع السلامه يا رجالي. مبارك. ايوه ابو الشيخ. حضر لي لقمه كلها يا ولدي. حاضر يا ابو الشيخ. بتفكر في ايه؟ بفكر في حاجات كتير قوي. مش نتكلم مع بعض، نتحدث مع بعض. بفكر في واحده مش عارف اذا كانت فكراني ولا نسياني. خطيبتك مش كده؟ سميرة. الله، انت بتعيطي ولا ايه؟ مفيش حاجة يا ماما. مفيش حاجة ازاي؟ بتعيطي ليه؟ أصل قلبي مقبوض شوية. تعالي بلاش دلع بنات. كل ده اتمنى حسين مسافر، ما هو قالك كلها النهارده وهيرجع بكره. أيوة يا ماما. امال بتعيطي ليه؟ لا، انت بالشكل ده مش هتنفعي في جوازك ابدا. الرجاله مش عاوزه كده. اسمعي كلامي، انا عارفاهم كويس قوي. الست اللي دمعتها على خدها يذلوها ويمرمطوا بيها الارض. حسين مش كده يا ماما، انت عارفاه قلبه طيب وحنين. ربنا يرجعه بالسلامة. ربنا يسعدك يا حبيبتي. مشغول في ايه؟ بيقولوا الواحد لما يكون بيفكر في واحد بيحبها هي كمان لازم تكون بتفكر فيه في نفس اللحظة. ازاي بقى؟ دي حكاية شرحها طويل قوي. لبيبة، قول لي يا سي حسين، لو واحد زيك قابل واحدة زي مش من بنات البندر وحبيته يحبها. الحب لما بيجي ما بيفرقش بين بنات الريف وبنات البندر. كلامك حلو يا سي حسين. يعني أنا لو انت زي اختي يا لبيبة. أختك؟ هو أنت هتسمع كلام الشيخ عبد الفتاح؟ الحمد لله. ايه ده يا ولدي؟ كل اهل البلد شربت شربات عشان ولدك رجع بالسلامه، وحضرتك اللي ما شربتش. هات يا مبارك. هنيا. تسلم. ايه شربيه؟ على الاخر. مليح صحيح شربيه؟ ما هي فاضيه قدامك اهي. طب هات كوبايه. انا هكسرها. تكسرها ايه يا مغفل؟ هو كسره هيمنع تحليلها. ها. دي لازم تتوى خالص. انا هدفنها في الجبل. ايوه تفيدها في الجبل. اسمع يا مبارك، إيه؟ اذا زعق مهما زعق وقال هات الدكتور ولا حاجه تعمل ود من طين ود من عجين وما تسالش فيه واصل. ايه لحسن لو جه الدكتور ولحقه وسرعفوه هيبقى ترتيبنا كله ضاف. فاهم؟ ايوه فاهم وانا عبيط. واذا اتسالت مهما اتسالت ما حد جه من هنا واصل. ايه ابن حسين بس هو اللي اتغدى معاه وبعد ما كلهم سقاه كوبايه الشربات. فاهم؟ ايوه فاهم وانا عبيط. يلا انت يلا بينا.
تحقق النيابة في بلاغ تقدم به عبد السميع محروس، قال فيه أن شقيق الأكبر عبد الفتاح محروس مات مقتولا بالسم. وقد ثبت من التحقيق المبدئي الذي أجرته النيابة أن شابا يدعى حسين عبد الحميد كان يعلم بأن القتيل له ابن مفقود منذ الطفولة، وأنه ادخر له ثروة العمر ليعطيها له عند العثور عليه، وأطلعه على مخبأ الثروة. فانتهز حسين المذكور هذه الفرصة ودس له الزرنيخ الأبيض في كوب من الشربات وسرق الثروة، وهي عبارة عن جنيهات ذهبية وبعض آثار فرعونية ثمينة من الذهب، وفر بها. وقد أثبتت أقوال الشهود صحة البلاغ الذي تقدم به عبد السميع، وما زال البحث جاريا عن المتهم، والمفروض أن تطالب النيابة بإعدامه لاقتران جريمة القتل بالسرقة. أنا من الأول ما كنتش موافق على الجوازة دي، لو كنتوا طوعتوني ما كانتش حصلت الفضيحة دي. بقى من هنا جت الفلوس. نصاب، ده مش نصاب وبس، ده اتضح إنه قاتل. يا بابا مش ممكن اصدق اي كلمه من اللي مكتوبه في الجورنال. قريت اللي مكتوب إيه؟ قريت الأدلة اللي مقامة عليه؟ قريت إزاي أقنع الراجل المسكين إنه ابنه؟ ما تكلميها. انت بتزعلها يا شاكر، وهي ذنبها ايه في اللي حصل ده كله؟ مسكينه اهي عماله تعيط على ميلة بختها. ميلة بختها؟ انت سامعاها بتقول ايه؟ البت دي لازم اتجننت. يا اخويا ما كفاياك زعيق بقى. يا شيخ انت كمان. الله، بابا بتزعل ايه؟ انت ايه اللي جابك؟ مش كان وراك قضيه وكنت رايح المحكمه؟ ايوه، خليت واحد زميلي يحضر بدالي، وقلت اجي نشوف هنعمل ايه بعد ما قريت الخبر في الجرايد عن حسين. وطبعا قريت اللي مكتوب عليه. ايوه. وبعد كده ازاي بتفكر في واحد زي ده قاتل وحرامي؟ بابا انا مش شايف اي معنى انك تتحامل على حسين. صحيح كل القرائن ضده، لكن انا متاكد ان حسين لا يمكن يعمل كده. في مؤكد حلقه مفقوده في الموضوع ده. اذا قلنا ان اختك مجنونه لان الواد حسين قلب مخها، لكن انت ايه عذرك في دفاعك عنه يا سي خالد؟ انت ناسي انك انت محامي، وان كلامك لازم يكون مرتب وعقليتك قانونيه، وتركن العواطف دي على جنب. انا متاكد يا بابا ان حسين بريء. انا ما بقولش الكلام ده بعاطفتي طبعا. امال بتقوله بايه؟ انت قريت اقوال الشهود، هو في دليل واحد على براءته؟ انا معاك يا بابا ان موقفه صعب، لكن الواحد لا يمكن يكون فكره عن اي قضيه لمجرد قرايه الكلام المكتوب في الجرايد. لابد اولا من الاطلاع على المحضر و الاطلاع على ايه؟ انت ما تتدخلش في الحاجات اللي زي دي يا بابا. افتكر ان انا بلغت السن اللي اقدر اختار فيه اصدقائي، ويبقى لي حريه ارضاء ضميري والدفاع عنهم ومساعدتهم لو يحتاجوا للمساعده كمان. افهم من كده انك عايز تبقى المحامي بتاع حسين وتدافع عنه في الجريمه دي. افتكر ان دي ابسط حاجه اقدر اقدمها لصديق الطفوله. يبقى بتحطم مستقبلك، لان دي اول قضيه مشهوره بتمسكها وهتخسرها 100%، لان التهمه ثابته عليه. وانا بصفتي محامي اكتر منك خبره انصحك تبعد عن القضيه دي. يا بابا انا ما بفكرش في مستقبلي دلوقتي، كل اللي بفكر فيه ان اقدر ازاي انجيه، لاني واثق من براءه حسين ومتاكد ان ربنا هيكون معايا. راسك ناشفه زي اختك تمام. انتوا الاثنين ورثتوا العند من امكم. وامه مالها بقى؟ وانا اللي قلت له اسرق. امال فين سميره يا ماما؟ في اوضتها يا ابني. هي عرفت؟ طبعا، هو في حد في البلد كلها ما عرفش؟ يا فضحتنا قدام قرايب ابوه ولا اختي وجوز اختي. والله يا ابني ما بقيت عارفه اودي وشي فين من الناس. سميره سميره سميره، كفايه يا سميره كفايه. خالد، قريت يا خالد اللي مكتوب في الجرايد؟ ايوه قريته، وعلشان كده رجعت من المحكمه. ازاي ده يا خالد؟ مش معقول حسين يعمل كده، مش معقول. انا مش مصدقه ان حسين يعمل كده، مش معقول. اهدي بس شويه. المهم دلوقتي اني لازم اقابله واعرف منه ايه اللي حصل بالظبط، وكمان لازم نسافر الصعيد لان التحقيق هناك في المكان اللي وقعت فيه الجريمه، وكمان لازم اطلع على المحضر. يا ترى حسين فين؟ الجرايد كلها بتقول ان البوليس بيدور عليه. او ده اللي مش قادر افهمه. انا متهيألي انه سافر من هناك وهو خالي الذهن تماما عن الجريمه. اذا كان كده يبقى رجع البيت، يلا نروح نسأل عليه. لا ما افتكرش انه جم في البيت دلوقتي، وخصوصا بعد ظهور الجرايد. ولا يلا بينا، يمكن يكون جمعة عنده خبر. الله، ايه ده؟ يا جمعة، يا حسين، انت يا جمعة. جيتوا في وقتكم. تعالى قول لي، جيتوا في وقتكم. مين اللي كسر الباب ده؟ البوليس يا سي خالد.
البوليس؟ امال حسين فين؟ في السجن. ايه اللي حصل فهمني؟ اللي حصل ان سي حسين جه في الفجر ومعاه شويه زكيبه وشويه. انت بتقول ايه؟ فهمني حاجه وبالراحه. ايه اللي حصل؟ ما تاخذنيش، مش عارف اتلاقي على معلش متلبش من ساعتها. معلش عمري ما اتخضيت كده، عمري ما معلش يا جمعه، ايه اللي حصل بالراحه؟ في الفجر سي حسين جاي لقيته تعبان ايوه. ومعاه زكيبه وفيها شويه مساخيط، مسخيط ايه؟ يعني تماثيل صغيره كده على شويه حاجات اثريه آه. وشويه حاجات مصديه كده، حديد خرده ما تعرف، نحاس قديم ما تعرف. بعدين كده قاعد يبص في الزكيبه وفكر انا هروح النقطه بتاعت العجوزه، وراح واخد معاه شويه المساخيط، ما غابش قلت الحقيقه وراح راجع هوا. هو لسه قال لي ان هو يا دوب سلمهم للنقطه وهوب البوليس طب تك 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 كسر الباب وهوب راح حاطط في ايديه الكلبشات وهوب راح واخدينه، وانا راح مجرجرني لا بيا ولا عليا ولا اعرف لا في الطور ولا في الطحين، وطول الليل سين وجيم لا اعرف سين ولا اعرف جيم، لغايه النهار ما طلع لقيت نفسي هنا وسي حسين جوه في السجن مقبوض عليه وعاملين له تهمه سرقه وقتل. كان بط منيل، كان وز مهبب. حاجه غريبه، منين راح لنقطه العجوزه ومنين البوليس جه قبض عليه؟ انا عارف الحكايه فيها سر كبير طبعا. سر؟ الله، الصوره صورة حسين اللي منشورة في الجرايد هي نفس الصورة اللي كانت موجودة هنا. ايوه الصوره اللي خدها الراجل ابو ده. يبقى احنا لازم نسافر الأقصر دلوقتي حالا. وهنعمل ايه هناك؟ الجريمة وقعت في قرية هابو من ضواحي الأقصر، وضروري حسين راح له لهناك، واحنا لازم نسافر عشان نقابله هناك. رجلي على رجلكم، انا معاكم. يلا بينا يلا بينا. سميرة كفاية يا سميرة، إذا كنت بتعملي كده قبل ما تشوفيه. وبعدين بقى المفروض ان انا عاوز استفيد من المقابله عشان التحقيق يا سميره. الاستاذ عنده حق، لازم تتجلدي وتشجعيه عشان الاستاذ يقدر يتفاهم معاه، وميعاد الزياره محدود زي ما انتم عارفين. حسين كفايه يا سميره، احنا قلنا ايه بقى؟ افتكر الست تطلع بره عشان تقدروا تتفاهموا مع بعض. لا خلاص ما عدتش عيط ابدا خلاص. انت عرفت ازاي؟ لا الجرايد كلها عرفت الخبر. جرايد هي لحقت؟ ايوه، كنت عاوز احضر معاك التحقيق لكن القطر اتاخر. تسمح لنا نقعد شويه يا فندم؟ اتفضلوا. شكرا. انا عاوز اعرف منك بالظبط مين هي لبيبه وشكلها ايه وساكنه فين. لبيبه دي غازيه بترقص في بلد الشيخ عبد الفتاح، وهو كان حاطط فيها ثقه كبيره جدا. يعني انت مش عارف عنوانها صحيح يا حسين؟ انا ما اعرفش عنها حاجه ابدا. طب ودي هنلاقيها ازاي؟ شوف، لو سالت عليها في بلد الشيخ عبد الفتاح اكيد هتعرف تلاقيها بسهوله جدا. انا برضو افتكر ان واحده زي دي من السهل اننا نلاقيها، ولو ان في خطوره على حياتها اذا كانت لسه عايشه. قصدك ايه؟ قصدي اذا كان عبد السميع اطلع على اقوالك في التحقيق وعرف اهميه لبيبه، يبقى اكيد هيعمل المستحيل علشان ياخد الجواب ويتخلص منها. يبقى مؤكد عرف، لان وكيل النيابه كان بيستجوبني في مواجهته، وانا خايف لحسن يكون جرى لها حاجه فعلا. يبقى ما عندناش دقيقه واحده نضيعها دلوقتي يا سميره. يلا بينا، لازم ندور على لبيبه دي. احنا متشكرين قوي يا فندم. العفو. شد حيلك يا حسين. شد حيلك يا حسين. يلا يا سمير. كنت بقول النشها رصاصه وهي بترقص كده ونخلص منها. مين هيقدر يتكلم معانا؟ ده احنا اصحاب البلد وسيادة. عايزين منها حاجات كتير يا جودة قبل ما تموت، نحصل منها على الجواب اللي كتبه الشيخ، ونعرف طريق ابنه الحقيقي متوياه فين، لأنه مش عنده أمها زي ما قال حسين في التحقيق. يعني لابد من خطفه. لكن بعد ما يخلص السامر. ده احنا قاعدين لحد ما ترقص رقصتها الأخرانية في الدنيا. استنى هنا يا اسطى. مساء الخير. مساء النور يا فندم. قول لي من فضلك، الفرح اللي هنا فين؟ فرح حمدان في
في طرف البلد قبل المحطة. مش الفرح ده اللي بترقص فيه لبيبة؟ ايوه هو، دول بعتوا جابوها مخصوص من البندر. دي المديرية كلها ما فيهاش غير لبيبة. اياكوا عايزينها في فرح. فعلا فعلا، انا متشكر قوي. سلام عليكم. مع السلامة. مع السلامة. اطلع يا اسطى. استنى يا اسطى. يلا يا جمعة، بس خد بالك. استنى هنا يا اسطى. الله، ده البقال لسه بعيد. انت نسيت اني لابسه ايه؟ اني هستنى هنا. صحيح، ليك حق. بس هتقعدي لوحدك؟ ماني واخده على الواحده يا ست الهانم. ازاي الكلام ده؟ واحدة حلوة زيك كل الناس تتمنى تقعد معاها. ده بس من لطفك يا سي خالد. صحيح كتير يتمنوا يقعدوا معاي، بس أنا مش لاقية اللي أقعد معاه. لا لا لا، إن شاء الله هتلاقيه وهتقعدوا مع بعض كتير قوي. من بقك لباب السما يا سي خالد. يلا بقى يا خالد، ولا عاوز نفضل قاعدين هنا في العربية؟ لا لا لا، يلا بينا. ايه الحكاية يا خالد؟ هي نسيتك حسين ولا ايه؟ نسيتني حسين ازاي بقى؟ طول السكة بتتكلموا مع بعض أكتر ما اتكلمتوا عن حسين. ما هي قالت لي قدامك على كل حاجة. الراجل كتب الجواب واداهولي، وحسين خد الذهب ومشي، والراجل كان لسه عايش، وان مفيش حد قتله غير عبد السميع ورجالته، وانا مش عاوز منها غير انها تقول الكلام ده قدام وكيل النيابة وتقدم الجواب. طب ما خدتش منها الجواب ليه؟ مش كان حقك تشوفه؟ ما هي قالت انه معاها، والمهم انها تقدمه بنفسها لوكيل النيابة. بس جواب مهم زي ده كان لازم تاخده منها. أنا مش فاهمة أنت واثق فيها للدرجة دي إزاي؟ قلت مالكيش حق يا سميرة،
دي بنت طيبة ومخلصة. على فكرة أنا ما عجبتنيش طريقة معاملتك لها. وانا مالي؟ عاوزني اعمل لها ايه؟ كفاية يلا. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. هي اعترتوا في لبيبي؟ أيوه، وفي واحد مستنيه علشان يجيبها بعد ما تخلص. وحياتك ممكن تعمل لنا كوبايتين شاي؟ يا سلام رقبتي. اتفضلوا اقعدوا. متشكرين أوي. اتفضلي اقعدي. كنت بتقول ان طريقة معاملتي اللبيبة ما عجبتكش، ليه؟ مش فاهم. تالي إنها حست إنك متضايقة منها. متضايقة منها؟ انا اتضايق من واحدة زي دي علشان ايه؟ إن جيت للحق، البنت لبيبة دي دخلت مزاجي بشكل. انا واخدة بالي. شيل الزكيبة لما نشوف. ده راجل يا سي سليم. راجل؟ ايوه راجل. ازاي ده؟ والله راجل. انت مين وعشان ايه لابس كده؟ انا رقاصه والله العظيم رقاص. رقاص. أيوة. الفرقة بتاعت لبيبة. ايوه في فرقه لبيبه. وفين لبيبة؟ في الفرح. طب غور من وشي. اي عاملين رجال انتم؟ انا اللي هخطف لبيبة. لا ما تتعجلش يا عبد السميع. يعني ايه؟ عارف مين اللي كان لابس رقاصة ده؟ مين؟ ده خدام حسين عبد الحميد اللي قابلناه في مصر. دي نمرة وملعوبة علينا. ايوه براوة عليك يا جودي. خدام حسين؟ وسبته ليه؟ انا عملت نفسي مش عارفه وسمعت كلامك وهملته عشان اقدر ارجبه بعيني، لانه اكيد قبل ما يهربها اتفقوا على حته يتقابلوا فيها، وخمنا وفضل يرقص في الفرح بدالها عبال ما تكون هربت من هنا. بقى كده. طب يلا بينا نتابعه. خليك هنا يا سليم. حاضر. امال فين لبيب؟ يا اسطى يا اسطى انت يا اسطى. نعم. الراجل اللي هنا راح فين؟ والله انا اصلا غفلت شويه. غفلت؟ اهو ده اللي كنت خايفة منه. انا مش قلت لك كان لازم تاخد منها الجواب؟ هو مش معقول انها تسيبنا. لو كانت عايزه تهرب صحيح ما كانتش انها تتنكر وتلبس هدوم راجل وتيجي معانا. عملت كده علشان تنفد بعمرها. هي خايفة من رجالة عبد السميع. لا ما اظنش. زمانها راحت هنا ولا هنا وزمانها جاي. طب يلا بينا نروح لجمعة. كده طيب. يلا يا اسطى يلا. الفرح شطب. مفيش اي اثر للبيبه ولا الجمعه. وبعدين يا خالد؟ مش عارف اعمل ايه. وعلى فرض ان اللي اسمها لبيبه دي اللي بتقولوا عليها موجوده فعلا وما هياش شخصيه وهميه، اثبت كلامك ده ازاي يا استاذ خالد؟ انا بقول لسيادتك انا نفسي شفتها وكانت معانا امبارح، واتفقنا معاها انها تيجي تقدم لسيادتك الجواب اللي كتبه الشيخ عبد الفتاح. وبعدين يا فندم اختفت، واغلب الظن يا فندم ان عبد السميع ورجالته هم اللي خطفوها زي ما خطفوا جمعه. انا ما اقدرش اعتبر كلامك ده دفاع عن المتهم، ده بمجرد شهاده. مفيش مانع يا فندم تعتبرني شاهد، انا مستعد احلف اليمين. مفيش داعي لحلفان اليمين، لان اقوالك مهما كانت اهميتها هسمعها على سبيل الاستدلال لانك محامي المتهم. في الحاله دي يا فندم ارجوك تدينا مهله عشان ندور عليها تاني.
لان سيادتك عارف ان الظهور هيتوقف عليه براءة المتهم، او بمعنى اخر انقاذ رقبته من المشنقة. مفيش مانع. في حاجة يا فندم لها اهميتها في الموضوع. ايه هي؟ انا لما قابلت حسين عرفت منه ان الذهب اللي خده كان فيه اثار فرعونية، وحسين قال لي ان هو سلمه للبوليس في مصر، وده يعتبر دليل كافي على حسن نيته. سلمتها لمين؟ للعجوزه يا فندم. العجوزه؟ نقطه العجوزه يا فندم. وانا اصلي اقنعت الشيخ عبد الفتاح ان الحاجات دي ملك للشعب، ومن حقهم انهم يتفرجوا عليها، وهو اقتنع وسلمها لي عشان اديها للبوليس. طبعا البوليس عمل مذكره احوال، نمرتها كام؟ هي حكايه النمر دي بقى اللي انا ما اعرفهاش. لو سمحت سيادتك تضم المذكرة دي للتحقيق، هي في الغالب بتاريخ امبارح. ايوه يا ستي. دول عاوزين لبيبه يا شاويش. حاضر يا فندم، اتفضلي. دي لبيبة، عشان سيادتك لا تقول لي شخصية وهمية ولا حاجة. انتوا رحتوا فين يا لبيبة؟ ما هو بعد ما سبتوني في العربية افتكرت انني ناسية الجواب في بطانة طوب الرقص. يعني رحت تجيبيه؟ طب قدميه بقى لسيادة الوكيل عشان يتأكد بنفسه. اقدمه ازاي؟ ده الطوب لسه سي جمعة. على ما رجعت الفرح لقيت رجالة عبد السميع خطفوه. فضلت طول الليلة استقصى لحد ما عرفت انهم حابسينه في السرداب وعمالين يجرروه. انت متأكدة انهم حابسينه دلوقتي في السرداب؟ ايوه امال ايه؟ اظن يستحسن بقى تسيبها لي عشان استجوبها. انا ليا رجاء قبل استجوابها. سيادتك عارف ان انقاذ المتهم متوقف على ظهور الجواب ده، وارجوك تصدر امر بمهاجمة السرداب وضبط الجواب، لان من حسن الحظ محدش عارف الجواب مخبيها فين. وعلى فرض لقينا الجواب، يبقى مين اللي قتل الشيخ عبد الفتاح؟ اللي قتلوا عبد السميع ورجالته. هو كان مستني عليه لما يعرف مخبي الذهب فين. الله يرحمه، قال لي اهربي من وشهم لحسن يقتلوكي. ويقتلوكي ليه؟ عشان فهموا اني عارفه الذهب فين وكاشفه سرهم. يعني في خطر على حياتك لو شافوكي؟ دول كانوا عاوزين يخطفوني في الفرح. انا ارجو التحفظ عليها، لان جمعة مؤكد قال لهم بعد تعذيبه ان احنا بندور على الجواب اللي معاه. انا ليا راي عكس كده. احنا هنخليكي تروحي العصابه دي برجليكي لغايه السرداب اللي انت بتقولي عليه. اني دول يقتلوني. لا ما تخافيش، مش معقول نسيبهم يقتلوك يا ست لبيبه. ادخل قدامك. انزل يا نبيل. راقب الطريق يا ميمون. ادخل. مين هناك؟ انا عبد السميع. انا عبد السميع. اللي جابت الوكيل جنبك. مش متفقين معاك تخليك بره تراقب الطريق ولا؟ جاي اسال عم عبد السميع هو عند جوله ولا لا؟ عبد السميع هناك عند فتحه قبليه. اصلا قال لي اللي يجيب لبيبه ويستخلص منها الجواب عشان يبقى هو الوريث الوحيد للثروه بتاعت الشيخ عبد الفتاح يدينا 5 جوالب ذهب. وهو عند جوله يا مبارك. كده. الثاني معاه. اها. لبيبه؟ مرحبا. الخير يا لبيبي. كملت حلاوتها يا لبيبي. والله وقعت يا لبيبي. فين الجواب؟ جواب ايه؟ انفقد. فين الجواب؟ انا ما نعرفش. يا زبدي لما نطقت دلوقتي وقلت فين الجواب لقيت لك وقفني كده. فين الجواب؟ ما تعرفيش مكنة انت ها؟ حاجت لك زي ما كتبت الشيخ عبد الفتاح وحسين هيشتغلوها هناك ها؟ وانا اللي انت كنت مخبيها عندك. عارفه فين دلوقتي؟ الجبل المدفون هناك حكم الباشا اللي عبد السميع وبس. الجواب؟ الجواب في طوب الرقص. في طوب الرقص؟ ايوه. الجواب معاك من امبارح ومغلبنا والشيخ فجر وراح نتصرفك ما اعرف عنده حاجه. ليه؟ والله ما اعرف عنده حاجه. طب اقلع. اقلع! لا ازاي مش كفايه. هتشوف كيف؟ وقف هذا. لا الحمد لله.
عملتيها يا لبيبه، برافو عليك يا لبيبه. ربنا صح يا جود، ما بيغفلش عن عبيده ابدا. عبد السميع ما ماتش يا لبيبه، ها؟ استنى بقى يا لبيبه. عبد السميع انقبض عليه يا سجوده. العداله لازم تنتصر في النهايه مهما بلغ ذكاء المجرم. قدامي قدامه. مبروك يا حسين، مبروك. متشكر قوي يا خالد على العمل. اختي امال. امال فين جمعه؟ راح يجيب لبيبه. بنت حلال لبيبه. مين كان يتصور انها تعمل كده؟ انت تعبان يا حسين، يلا بينا نروح. الله، وجمعه لما مش هيلاقينا هيحصل. يلا يا حسين. مش معقول نسافر ونسيبه. اهو جه اهو. حسين دق يا مزيكا. مبروك يا حسين. ازيك يا جمعه؟ امال فين لبيبه؟ بتبارك لك يا سي حسين انت والست سميره، وبتقول كله فوله ولها كيال وكله توب وله كسمه. شبعني راسي يا معلم.